سلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو تلقاكم باحسن الاحوال. هاد السمانه في Auchan دايرين des promotions على la marque سامية. شوفوا عندكم moins 40% sur le deuxième sur toute la gamme سامية، soit les sauces، عندكم les sauces هنايا، soit السميد، soit كلش moins 50%. Bon، غادي نوري لكم. عندكم هنايا les dattes، donc راهم دايرين لهم 4 اورو، كم تشوفوا 49. عندنا هادو التمر العجوي، donc راهم دايرين لهم 6 اورو 99. ثاني هذوما، donc هذوما شحال راهم دايرين لهم؟ 7 اورو وشي حاجه. عندنا les wraps راهم دايرين لهم moins 68% على ال deuxième، donc على كامل les wraps هنايا. Sinon عندنا هنايا اللوز، donc هذا راهم دايرين لهم moins 50% sur le deuxième. Donc arachide، amandes، donc راهم دايرين moins 50% sur le deuxième، دايرين لهم 8 اورو كم تشوفوا، ودايرين لهم ناقص 50%. Donc هذا فيه 500 غرام. ثاني عندنا هذا مدشش، ما كانش هذا المدشش هذا. شو هو مدشش؟ هذا ندور يعود كتشيشه. مش هكا بودغ. Non. كنشوف في ال rayon بالك. بالك وا. تاع العرب. صحيت. عندكم moins 50%، عندكم على الكاوكاو واللوز المرحي كامل راهم دايرين لهم moins 50%. عندكم هنايا les briques راهم دايرين لهم 3 اورو 50. Non، عفوا، ماشي 3 اورو 50. Les briques راهم هنايا عندكم 1 اورو 80، 99 centimes sur le deuxième. عندنا هذوما اسمو، صبروني صبروني يا برك، صبروا ليا. Et donc هذو هما les feuilles تاع الطاكوس، هذوما فيهم 12 تاع Auchan، راهم دايرين لهم 3 اورو 50. ثاني ها العدس 2 اورو، 2 اورو 91، c'est pas cher les lentilles، non؟ عندكم هنايا هذا اللي deuxième ما قداش تجي les deux sachets هذه؟ الاولى شحال؟ عندكم شوفوا اللي راهي باغية les lentilles راهم دايرين لهم moins 40% ال deuxième. من البارح اذا شفتوا la vidéo شريتها 4 اورو يا البنات، شريتها 4 اورو. روحوا شوفوا الفيديو تاعي تاع Intermarché، شريتها 4 اورو. راهم دايرين moins 50% على ال deuxième، la marque سامية. Donc هذه franchement les lentilles ça vaut le coup، surtout ولادكم ياكلوا les lentilles. عندكم هذوما كامل les pâtes ساميه، الكسكس كامل راهم دايرين لهم moins 40% sur le deuxième. عندكم même هذوما les raviolis حلال moins 40% على la marque سامية. الحلوة، الموالفين ياكلوا الحلوه، donc راهي moins 40% على ال deuxième. Franchement c'est l'affaire les filles. نكمل لكم les promotions. المهم خرجت من هذاك ال rayon تاع العرب. عندكم هنايا فوستيا راهم دايرين لهم 10% de remise immédiate. عندكم هنايا la boisson Pat' Patrouille دايرين لهم moins 50% sur le deuxième، le prix تاعهم 2.39 و moins 50% sur le deuxième. عندكم ثاني Oasis Tropical ولا اللي بغيتوه راهم دايرين moins 30% sur le deuxième. عندكم 2 plus 1 offert sur Tropical. عندنا هنايا les madeleines، la marque de Bonne Maman، les madeleines، les cookies دايرين لهم moins 50%، en fait moins 50% sur toute la gamme Bonne Maman، donc soit les 4 quarts، soit اللي بغيتوها راهم دايرين لهم moins 50% sur le deuxième. عندكم 2 plus 1 offert pour le goûter، pour les Milka دايرين لهم كامل 2 plus 1 offert. هنا شوفوا عندنا هنايا كلينكس، هذو راهم دايرين لهم 2 plus 1 offert اللي تسحق les boîtes de mouchoirs. Sinon عندنا هذايا Skip، donc راهم دايرين لهم 34%، هذه 34% sur 30 de remise immédiate، تولي لكم 16 اورو. شوفوا البيدونه راهي معمره. Mais voilà, les promotions كيما هكا moi ça m'intéresse pas, je m'achète pas. J'achète كي يكون vraiment intéressante من تقابلي bon plan. Bon، انا نوري لكم، بالك كاينه شي وحده بغات تشري ولا نوري لكم. عندنا 2 اورو 29 le déodorant. Donc les pâtes، خليت الكاميرا محلولة معليش، دايرين لهم 2 اورو 25. Donc c'est un lot de 3، les pâtes c'est un lot de 3. عندنا هنايا les chips 2 plus 1 offert. صراحة عم بالكم راني ندور، راني نحوس على الحليب parce que كاينه promotion في الحليب، شفتو في ال catalogue mais en magasin franchement je l'ai pas trouvé. Mais bon bref، عندكم les Mikado. ميكادو داير هم لاصقين لهم des bons de réduction، راكم تشوفوا des bons de réduction، راهم لاصقين لهم les bons de réduction تاع 30 سنتيم. عندكم ال thon راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième petit navire. Bon البنات، ما لقيتش الحليب، mais je vais aller dans le rayon، نكمل لهذا الجهة ونروح لل rayon. عندكم les casseroles تيفال، راهم دايرين لهم les poêles تيفال، كاين اللي هم دايرين لهم moins 60، كاين اللي هم دايرين moins 50. Bon bref البنات، عندكم le Ghalia، il passe moins 60% sur le deuxième، donc اللي عندها الوليدات. عندكم ثاني le lait croissance ثاني passe moins 50% sur le deuxième، اللي موالفه تشرب هذا الحليب. Donc les granolas راهم دايرين moins 60% sur le deuxième، فيهم ربعة و moins 60% le deuxième. حتى les savanes راهم دايرين لهم سومة تاعهم معقولة، 2,77 euros. Donc les Kinder دايرين moins 60% sur le deuxième. غادي نشوفوا اذا كاين des promotions في الكافي. عندنا le thé راهم دايرين لهم moins 60% sur le deuxième، و le café donc راهم دايرين لهم donc café des dosettes. عندنا هذوما البنات، c'est des dosettes، donc راكم تشوفوا لداخل c'est des dosettes. Donc هذوما راهم دايرينهم 23 اورو. صراحة jamais شفتو هذا ال café، donc راهم دايرينهم 23 euros. Donc الحليب هاوليك هنا دايرين moins 50% sur le deuxième، تولي لكم 90 سنتيم للليتر. Donc الحليب Lactel راهم دايرين لهم الاولاني les deux pour 14 euros، donc في les زوج تخلصوا عليهم 7 14,39 euros au lieu 19 اورو. راهم دايرين لكم directement la promotion تاع الحليب، اللي بغات تشري الحليب. عندنا les pommes، donc les pommes راهم دايرينهم 1,85 اورو، عندكم فيهم 2 كيلو، donc يولي لكم même pas 1 euro الكيلو، mais les pommes sont petites. وعندنا هنايا les pommes de terre، عندكم فيها 10 كيلو، راهم دايرينهم ب 6 اورو.